صديق كذب، شو هذا تاخر؟ اليوم ما جانب على بيكو، هن قونيات كم قونيه، قلنا له شيل نعطيك 25,000. صديق كذب، خلينا نروح له. بويا بويا وين طالع؟ بويا مو قلت لك لا تطلع اليوم؟ اقعد ارتاح، كله شغل كله شغل، اقعد ارتاح اليوم لا تطلع الشغل. اذا اقعد بالبيت اتكسر، خلينا نطلع على باب الله. اقعد ارتاح، اليوم روح العمام نسير عليهم، عوف العمام اليوم خلينا نشوف والله يا بالباب. اجاك تفضل عمي. انا ما قاعد، قاسم موجود؟ موجود، امرني. ما يمر عليك ظالم حبيبي، قاسم يشتغل ببيتي واليوم ما جاي، شو تاخر؟ ما تشوف لي اياه. تعبان وما يقدر يطلع للشغل، ان شاء الله باكر يجي. اليوم اريد يخلصني، اريد يفوت من رحمه والديك، صح. انا قلت لك ابوي تعبان وما يقدر يطلع اليوم، شي يخلصك؟ روح شوف لك غير عامل خليه يخلص لك شغلك. وعليكم السلام، اعرف بك تجيني قاسم، خلصني رحمه والديك، يلا اخوي. هذا ابوي؟ بويا؟ بويا كان مو انت قلت لك لا تطلع للشغل اليوم، ارتاح، سير على عمامنا. شنو انا متوازن بالبيت؟ وين ابو البيت؟ بيتك يطيح على راسك ترى والله. امشي.